السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا غاية. سمحوا لي عندي بزاف ما حطيتش فيديو على اليوتيوب، لكن رجعت فيديو بزاف شباب اللي هو عن القردون الجزائري. هو تراث جزائري 100%، هي وحدة تقنية اخترعوها جداتنا للحفاظ على الشعر وفرده من غير سيشوار، من غير حتى تعرض، من غير تعرض للحرارة. وهي en plus طريقه طبيعية وصحية. انا كنت نستعملها كي كنت صغيرة ولازالني لحد اليوم. كنا نستعملوها قبل النوم ولا حتى ايام، خاصة في العطلة نستعملوها طول اليوم، خاصة كي تجي من الحمام تنشفي شعرك وتحطي القردون تاعك، يظل الشعر تاعك ناعم ومحمي طول الوقت. اختي لازم تمشطي شعرك مليح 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 قبل القردون، تشديه بهذه الطريقة ومن بعد تولي تحطي في القردون تاعك. هي بزاف سهلة، يعني الى جانب انها صحية بزاف وما تكلفش، انه بزاف صحية. الى جانب ان طبعا الميراث تاع الاجداد تاعنا il faut نحافظوا عليه. شوفوا هكا نبداو نحطوا في القردون تاعنا. راني بديت نلوي في القردون تاعي. البنات ما تخلوش الفراغات، OK، لووا كامل الشعرة بهذه الطريقة من الفوق للتحت والعكس، ما تزيريش بزاف باش ما يديرونجيكش في الرقاد. البنات من الفوائد تاع القردون ينعم لك شعرك، يحمي الشعرة من التقصف، لخاطرش شعرك تكون مغطيه طوال الليل، فشعرك ما ينحكش هكا على الغلاف تاع المخدة، خاصة إذا كانت خشينة إذا كان خشين الغلاف. لخاطرش الأخصائيين بزاف تاع الشعر ينصح باش ديري غلاف تاع ساتان، ساو إذا كنتي لابسة القردون ما تشقايش، يعني ديري أي غلاف ورقدي وانتي مرتاحة. والشعرة البنات إذا كانت محمية من التقصف وإذا كانت غير متقصفة وصحية فالشعر يطوال أسرع، وهذه فائدة أخرى من فوائد القردون. إلى جانب أنه أصلا يطبع في الشعر البنات، شوفوا اللون تاعو شباب، يذكركم ويذكرني بالملحفة القبيلية، نفس الألوان. وضربك على بالكم، أصبح عالمي القردون، يعتمدوه بزاف دور الأزياء، بزاف مشاهير راهم يديروه، وبزاف مجلات كتبوا عليه وعلى أصله، منها مجلة فوغ. أنا كملت القردون تاعي تقريبا. كي تطلعي الفوق كامل، تربطيه ومن بعد نشوفوا النتيجة مع بعض البنات. أنا صحيح شعري ناعم بلا سيشوار وطبيعته هكذا، لكن نفضل نديرو لحد اليوم. هذا ما كان تربطيه. وانا من عادتي ثاني ندير فولاغ معاه باش نخلي الجهة الفوقانية تاع شعري ثاني ناعمة. كما تشوفوا واش يطبع البنات، راكم تشوفوا. البنات خلينا نشوفوا النتيجة مع بعض. ها الصباح عندي هنايا، لكني درت طول الليل، خدمت به صوالحي كانوا الصباح، خدمت به، درت به كلش. دروك باش راني نحي فيه parce que راني خارجه. راكم تشوفوا النتيجة البنات. في وقت اني ندير السيشوار ونعرض شعري للحرارة، شوفوا النتيجة. وهذه النتيجة النهائية مع ضوء طبيعي اللي هو ضوء الشمس. شوفوا الطبيعة، يعني ما شاء الله، تقنية ولا أروع. البنات، merci beaucoup على المتابعة وشكرا جزيلا. نخليكم في الامان البنات، دروك في فيديو اخر ان شاء الله. يلا مع السلامه.